ما
تتمناش وانا بحكولك ما تفيدني بحد شيء يا شيخ يا ما نحكيش معاك هبش نبداو البحث ليه بقى هبش نبداو البحث نبداو في البحث على ولدي باهي باهي تنجم تجي معايا وانا طوندون نبداو البحث على الطفل لكن ما شاء الله دخلت من الباب هذا ودخلت من الباب هذا ان شاء الله كوبي عبا عليا برشا باش نسترجعكم علاش انا قلت لك انا نجيب لك معلومات على ولدك اما ما نوعدكش انه نجيب لك ولدك ان شاء الله كلنا نتعاونوا على هالبلاد اللي لازمنا نوقفوا لها قهوه يعيشكم On sait que vous êtes excellent. Ce n'est pas pour jeter des fleurs, mais on m'a dit que c'était d'un niveau excellent. Ce n'est pas vous seulement qui le dites. Et on vous souhaite beaucoup de persévérance. Les conditions sont à peu près.